لا لا، انا اكبر بياع شراب كنت في تونس، اسهل علي الدنيا الكل. كنت تبيع؟ اي. كنت معروف. اكبر بياع، واخر قضية نتاعي انا مع جماعة الطرابلسيه، باش تسمعوا كلكم، ما راني قضية شنو هي ما مع نكذب على الطرابلسية؟ حتى شيء. وما شاء الله يا ربي نعبدوه، ان شاء الله نعبدوا ربي ونصلي، اما راني كيف باش تقول لي انت نسخايل وفهمتني مصلي، لا، راني اكبر بياع شراب في تونس. وفما مخدرات؟ وراني خارج 25 جويلية من برج العامري من 5 سنين حبس 10، هاو باش نحيكم خمس كل سنين شيء. على لا يا الشراب؟ سي عبد لا، ما الرزاق. يعطيوش 5 سنين على كنت ب الشراب. لا يا 47 سي عبد سنة. الرزاق، اكثر. كنت ب 47 سنة. علاش 47 سنة محكوم؟ في بربي شنو هي ناس؟ في جرة طرابلسي. هي شنو هي 47 سنة؟ 47 سنة على الشراب، 47 محضر، 47 سنة حبس. محاضر. محاضر أي، 47 بيع بدون محضر. رخصة. و27 و47 مليون خطية. ما كل قابلت عام. عماد غادي؟ في شنو مبايبيلو كل يوم. كل يوم، كل يوم معاه؟ كل يوم. والله صح. هكا. يا تضحكوش، صح.